أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاصه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق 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 ونقول ذوقوا عذاب الحريق. या अल्लाह जितने भी मरदूद हैं या अल्लाह इन तमाम से तू इंतकाम ले ले. या अल्लाह ये इंतकाम लेने वाले क्या है या अल्लाह तेरा इंतकाम सबसे कवी है. या अल्लाह तू इनसे इंतकाम ले ले, इनको हलाक कर दे, इनके बड़ों को हलाक कर दे. या अल्लाह इनके सरदारों को हलाक कर दे, इनके खादिमीन को हलाक कर दे. वनक़ूलु ज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़ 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 वनक़ूलु ذوقوا عذاب الحريق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم صياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم الجلود يصهر به ما في بطونهم الجلود يصهر به ما في بطونهم الجلود يصهر به ما في بطونهم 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 الجلود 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 يصهر به ما في بطونهم الجلود. ولهم مقامع من حديد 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 ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيذوا فيها وذوقوا عذاب الحريق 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 وذوقوا عذاب الحريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم من ورائه جهنم من ورائه جهنم ويسقى من ماء
صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه يتجرعه ولا يكاد يسيغه يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت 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 ومن ورائه عذاب غليظ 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 ومن ورائه عذاب غليظ ومن ورائه عذاب غليظ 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 ومن ورائه عذاب غليظ عذاب غليظ عذاب غليظ عذاب غليظ عذاب غليظ عذاب غليظ واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم من ورائه جهنم من ورائه جهنم من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه يتجرعه ولا يكاد يسيغه يتجرعه ولا يكاد يسيغه يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت وما هو بميت وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ عذاب غليظ عذاب غليظ عذاب غليظ ومن ورائه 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 عذاب غليظ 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 عذاب غليظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاصه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا منتقم انتقم لنا يا منتقم انتقم لنا يا منتقم انتقم لنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بآيات الله إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد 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 عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام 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 والله عزيز ذو انتقام. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد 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 عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام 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 والله عزيز ذو انتقام. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد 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 عذاب شديد. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد عذاب شديد عذاب شديد عذاب شديد عذاب شديد
عذاب شديد عذاب شديد عذاب شديد عذاب شديد إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد لهم عذاب شديد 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 إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد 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 والله عزيز ذو انتقام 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 والله عزيز ذو انتقام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون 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 يوم نبطش البطشة الكبرى يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون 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 إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون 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 يوم نبطش البطشة الكبرى يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون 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 يوم نبطش البطشة الكبرى يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون يوم نبطش البطشة الكبرى يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون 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 يوم نبطش البطشة الكبرى يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون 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 يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون
منتقمون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا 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 منتقمون يوم نبطش البطشة الكبرى يوم نبطش البطشة الكبرى يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون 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 يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم يضربون وجوههم وأدبارهم يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق.